زراعة الفراولة والمسبار البحري تخصصان يدخلان أبواب مراكز التكوين المهني والتمهين بولاية جيجل. تخصصين جديدين، الأول يتعلق بزراعة الفراولة بحيث كان موجه للفلاحين على مستوى ولاية جيجل في هذا المجال، وكان فيه إقبال كبير من الفلاحين بحيث نسقنا مع غرفة الفلاحة. التخصص الثاني كان حول صيانة وإصلاح مسبار الصيد البحري، وهذا كان بناء على طلب مهني الصيد البحري. تخصصان جاء ليملأ فراغا في سوق العمل، بالنظر إلى أن الولاية تعد رائدة في زراعة الفراولة وتملك أيضا 3 موانئ للصيد. اختصاص جديد على المستوى الولائي بل على المستوى الوطني. هذا الاختصاص هو صيانة وإصلاح مسبار الصيد البحري، ريباراسيون اي مونتاج اي ريغلاج دي سوندور دو لا بيش. هذا الاختصاص جاء تلبية لاحتياجات سوق العمل خاصة ملاك السفن لولاية جيجل وضواحيها. كان إقبال للفلاحين منتجين لزراعة الفراولة، والحمد لله كانت عندهم خبرة كبيرة ما شاء الله عليهم، وتعاوننا معاهم، زدنا لهم دعمناهم. إقبال مشجع بالنظر إلى كون هذين التخصصين في دورتهما الأولى، فيما أكد المكونون والمكونين على حد سواء بأن الدورة سيتخرج منها بحارة وفلاحون قادرون على تحسين الإنتاج. دخلنا في التخصص هذا لقينا يعني الدعم باش نضيفوا إضافية. الخبرة موجودة لكن الأمور التقنية كانت تنقصنا، وبالتالي في التربص هذا تحصلنا يعني على أمور تقنية جديدة بها عاودنا إن شاء الله نكملوا الخبرة مع أمور تقنية. يعني نشوف أنا باللي هذه الدورة إن شاء الله مفيدة لنا بالبزاف. هي أول دفعة عبر الوطن في زراعة الفراولة وتقنية المسبار البحري، وينتظر حسب المسؤولين أن يستقطب التخصصان شبابا من ولايات أخرى.